السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك سعيد جدا ان نلقاكم في هذه الحلقة. دونك تو سامبلومون في هذا لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا كيف ما قريتوا من العنوان غنشوفوا الروتاج ستاتيك وغنشوفوا مع الروتاج بار ديفو بيع. واخا درت واحد الفيديو هضرت على الروتاج بار ديفو في لو بروتوكول ريب، الوغ وصلونا دي ميساج ان الاخوان مازال ما فهموش الكونسيبت او بيان اكوا سير ديوتيليزي لو روتاج بار ديفو او بيان الديفولت روت. دونك تو سامبلومون غنشرحوا ان شاء الله شنو هي الروت فلوتونت او بيان الريزو فلوتونت ou bien le résumé ديال لي روت. دونك تو سامبلومون غنجي البانت هنايا. مثلا سوبوزون عندي مثلا واحد الغوتور هنا وعندي مثلا واحد الغوتور هنا، فوالا غنجي مثلا اللي بيناتهم مثلا بواحد الكابل سيريال، فوالا مثلا باردون مثلا غنجي ندير واحد الكابل بيناتهم. فوالا انا عندي واحد البيسي مثلا هنايا وبيا اورديناتور وعندي هنا بيسي هنايا. فوالا قلنا مثلا هذا الريزو هذا مثلا هذا سي ان روتور، دونك تو سامبلومون السين ديال الروتور هو هذا، السين ديال الروتور هو هذا. فوالا هنا عندي انترفاس، هنا انترفاس هذه سيريال مثلا 2/0، هذه سيريال فاس ايثرنت وهذه سيريال 2/0 وهذه فاس ايثرنت. فوالا غنجي هادشي نطبقوه هنايا مثلا ناخذ واحد الروتور جينيريك مثلا هكا نزومي شويه بحال هكا ونجي نحط بحال هكا. فوالا غندير نفس الطوبولوجي اللي هي سامبل. فوالا باردون غندير طوبولوجي سامبل. فوالا غنجي سيدي هنا ندير واحد كابل كروازي اونتر لو بي سي روتو، علاش حيت سو سون دي زيكيبمون دو ميم نيفو. فوالا هنا فوالا ونجي هنا وندير هنا. فوالا بقى لي انني ندير واحد السيريال ما بيناتهم. فوالا عندي واحد السيريال 2/0 وسيريال 2/0، سينو نقدر ندير واحد كابل كروازي مي سي با غاف. فوالا تو سامبلومون الماكيت اللي هي ساهله. هنا نعطي مثلا الريزو مثلا هنا مثلا ندير مثلا هنا 192 168 مثلا بوان 1.0/24. فوالا وندير هنا مثلا 192.168.2.0/24 ونجي هنا واخا عندي مثلا 4 ديال جوج ديال لي زادريس نعطي مثلا 192 مثلا 3.0/24 مثلا. فوالا دونك سي ميو تاخذوا /30، علاش حيت ناخذ جوج ديال لي زادريس وادريس ديال برودكاست ريزو ما كتستعملش، دونك ماشي سي با غاف. المهم حنا هو نفهموا الكونسيبت. فوالا دابا عندي هذا الريزو ساهل، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. فوالا غنجي هذا الروتور هذا، فوالا غنسميه مثلا هذا مثلا R1، فوالا هذا R1، فوالا وغندخل السي ال اي ديالي. دونك تو سامبلومون نو اي بي دومين لوكاب. فوالا ندخل لانترفاس فاس 0/0، فوالا ونعطيها اي بي ادريس نعطيها 192.168.2.1. فوالا هادشي كلكم كتعرفوا ديروه. فوالا ونشعلها. فوالا نو شاتا غنخرج من الانترفاس ندخل لانترفاس سيريال 2/0 نعطيها اي بي ادريس اللي هي 192.168.3.1 255.255.255.0 نعطي الكلوك ريت. فوالا ندير مثلا 64000 وندير نو شات داون. فوالا دبليو ار. فوالا ونجي لهاد لورديناتور هذا. فوالا نجيو لهاد لورديناتور وندير 192.168.2.2 والجيت واي اللي هو 2.1. فوالا دونك تو سامبلومون ما عندي حتى شي حاجه صعيبه او نيفو ديال هاد الكونفيغوراسيون هادي. فوالا 2 R2. دونك تو سامبلومون اي بي دومين لوكاب. فوالا غندخل لانترفاس سيريال 2/0 نعطيها اي بي ادريس 192.168.3.2 255.255.255.0. فوالا ونشعلها نو شات داون نخرج من هاد الانترفاس حيت علاش ماشي نفس التيب، كون كانوا نفس التيب غنبقى تما وندخل لانترفاس مي سي با غاف. دونك دابا عندي فاس 0/0 ندير اي بي ادريس ندير 192.168.1.1. فوالا 255 نو شات داون دبليو ار ديما باش ندير كوبيران ستار. وبقى لي دابا غي نجي ندير 192.168.1.2 192.168.1.1. فوالا دابا انا عطيت لي زادريس. فوالا الا جيت درت بينغ هنا لاحظوا معايا ما غايدوش. فوالا درت واحد الكابتشور هنايا فوالا ودرت مثلا كابتشور، لاحظوا معايا الروتور كتمشي لهنا. دونك هنا كتروفيزا علاش حيت مازال ما درتش شي حاجه، ما كاينش الغوتاج. كيفاش ما كاينش الغوتاج مازال ما معرفش على لي زوتر روت اللي كاينين في
وبيان لي زوت الريزو اللي كاينين في توبولوجي. دونك تو سامبلومون غنجي بحال هكا. قال لك اسيدي قبل قال لك نديرو روتاج ستاتيك. انا قبل ما ندير روتاج ستاتيك ندير روتاج بار ديفو. اش كنقول ليه في الروتاج بار ديفو؟ فوالا كنجي لهاد الروتور هادي فوالا تندير بحال هكا، كندير اكزايت وكنقول ليه اي بي روت فوالا 0.0.0. غنشرح هادشي علاش 0.0.0.0 وغنقول ليه سيريال 2/0. غيقول لي شي واحد علاش كتبتي بحال هكا؟ كنقول له سيدي كنقول ليه انا شنو تنقول هذا الروتور هذا، تنقول ليه اي حاجه جايه عندك وباغا تخرج من لانترفاس ريال على 2/0 خليها تخرج. يعني باغا تبينغي على اي ادريس، ها هي لادريس انكوني وتا الماسك انكوني، دونك ما معروفش. يعني اي حاجه كانت هنا غيهضر معاها اي كيف ما كانت، يعني سوا 3.0 1.0 واخا تكون هنا توبولوجي كبيره كاع بزاف او نيفو اللي خارجه من السيريال 2/0 غتهضر معاها. دونك فوالا الا درت اونطري سا مارش غنمشي ندير نفس لا كوموند. فوالا غنمشي ندير نفس لا كوموند في الروتور بحال هكا وغنقول ليه سيدي بحال هكا، غنقول ليه اي حاجه جايه عندك وبغات تخرج للريزو هنا خرجها من سيريال 2/0 ولا من نيكست هوب. غنتعرفوا على شنو هي النيكست هوب. المهم دابا حنا كنديروا لانترفاس دو سورسي اللي لاصقه على الروتور. غندير اونطري سا مارش، غنمشي سيدي بحال هكا غندير واحد البينغ. فوالا غندير واحد البينغ هنا، لاحظوا معايا غندير هنا واحد كابتشور. فوالا لاحظوا معايا ها هي مشات هاد البيسي ها هي. فوالا نعاود ندير البينغ، ندير بينغ هنا فوالا كابتشور فوالا دونك تو سامبلومون هي ساكسيسفول. دونك دايز البينغ ما عندي حتى شي بروبليم او نيفو دا. لاحظوا معايا غنجي هنا مثلا بينغي انا كاع من التيرمينال غنقول ليه 192 فوالا ندير واحد البينغ على 192 168 واحد 2 فوالا غنسينو الاولى كتريفيزا هاد لي دو لي زوطر كيمشيو. فوالا نسينو او نيفو ديال شحال هذا واحد جوج. نشوف واش لادريس ديال هذا عندنا واحد جوج واحد وجوج واحد. فوالا ندير واحد البينغ 192 168 جوج. فوالا ندير واحد كابتشور باردون خليها بحال هكا. فوالا دونك سي سامبل. دونك دابا البينغ دايز عندي فوالا كيف ما كتلاحظوا هي ريبلاي فروم. لاحظوا معايا هو البينغ داز ما بين لي غوت. لاحظوا معايا كاينه يس. دونك تو سامبلومون الا جينا لهاد الروتور هذا لاحظوا معايا ودرت لا طابل دو روتاج ديالو درت شو اي بي روت. لاحظوا معايا عطاني واحد اس ايطوال. هذيك اس ايطوال كتعني الروت ستاتيك روت بار ديفو. دونك هي ستاتيك ولكن بار ديفو. لاحظوا معايا ها الريزو ديالها وها لو ماسك. فوالا هي ديريكتومون كونيكتي وخارجه من السيريال 2/0. دونك هذه هي الروت بار ديفو. دونك اي بيسي هنا واي ريزو بغا يكومونيكي مع شي حاجه هنا وخرج من لانترفاس سيريال 2/0 غيهضر معاه. لا كاينه الطريقه الاولى ديال هكا وكاينه الطريقه ديال النيكست هوب. اش كنعني بالنيكست هوب؟ كنعني سيدي في بلاصه سيريال 2/0 كتجي كتكتب لادريس ديال هاد لانترفاس هادي يعني النيكست هوب. لاحظوا معايا غنجي ندير بحال هكا. دونك تو سامبلومون بعدا نحيد هذيك الاولى ها هي غندير نو فوالا نو وغندير عاوتاني اي بي روت 0000 فوالا وندير هنا النيكست هوب. ما غنديرش لادريس ما نديرش الانترفاس دو سورتي. دونك النيكست هوب شنو هو 192.168.3.1 اونطري. لاحظوا معايا غندير شو اي بي روت اونطري. لاحظوا معايا هي روت ستاتيك ولكن فيا 192.168.3.0. لاحظوا معايا الا درت البينغ دابا سا مارش. لاحظوا معايا غنجي ندير واحد البينغ ما بين هنا وهنا. فوالا غندير هاهي كابتشور فوالا هاهي ريسبسيون. دونك سا مارش ما كاين حتى شي بروبليم او نيفو ديال هادشي. ولكن كيبقى ان الروتاج ستاتيك هو اللي فيابل. علاش؟ حيت انا غندير الماكيت صغيره ما يمكنش لي انا ندير الروتاج بار ديفو. عندي غير ماكيت فيها 3 دير لي ريزو ولا 4 دونك ما يمكنش لي ندير روت بار ديفو. يعني روت بار ديفو خدامه سا مارش ولكن او نيفو ديال شي حاجه اللي هي كبيره. هاد الحاجه اللي هي كبيره هي اللي غنشرح دابا. كيف ما درت لكم هنا في الماكيت تخيلوا معايا مثلا هاد الروتور هذا مكونيكتي مع واحد الروتور. فوالا بحال كنقولوا حنا هذا هو الفاي. شنو كنعني بالفاي؟ او بيان فورنيسور داكسي انترنت. دونك تو سامبلومون او بيان سيرفيس بروفايدر بحال مثلا ماروك تيليكوم في المغرب. دونك تو سامبلومون ملي كنت كتبغي تنافيغي مع الانترنت بغيتي اكسيدي مثلا واحد السيرفر مثلا كاين هنا في هادنا واحد السيرفر مثلا ويب مثلا ولا شي حاجه الوغ انت راك تاكسيدي بالانترنت. دونك
ملي كتبغي تاكسيدي للانترنت راك كدير واحد الكومونيكاسيون مع بزاف ديال لي غوتور، مع بزاف ديال لي ريزو. دونك تو سامبلومون انت ما كتعرفش هاد لو ريزو كاملين. علاه انايا من هنا تنخرج واحد الروت بار ديفو. هنا عندك الحق، ها انت غير ها وقتاش خصك تستعمل روت بار ديفو. في لوكا الا ما عندك بزاف ديال لي ريزو وما يمكنش لك انك يعني ما عارف شنو كاين هنا، بحال كنقولوا حنا ما عارفين شنو كاين في الانترنت. كاينين الملايين ديال لي روتور، كاينين بزاف ديال المئات. دونك تو سامبلومون ما يمكنش لك تعرف. الو هنا كنخرج الروت بار ديفو. دونك الا جيت اسيدي نخدم نورمال غنجي اسيدي لهنا فوالا، غندير كونفتي فوالا، غنطلع بعدا هاد الروت بار ديفو خصني نحيدها فوالا، غنحيدها باش ندير الروت ستاتيك عاديه. حيت علاش؟ حيت عندي دونك بيس وندير هنا فوالا، ندير نو فوالا، ندير دو شو اي بي روت فوالا. ما بقاتش عندي دونك حتى هنا غندير نفس الطريقه فوالا. غنطلع هنا غنهز هاد الروت بار ديفو، ندير لها كوبي فوالا كونفتي وغندير نو وندير بيس اونطري دو دبل في ار دو شو اي بي روت فوالا. دابا ما بقاتش عندي. لاحظ معايا الا درت البينغ راه ما غايدوش. دونك تو سامبلومون فوالا الا درت راه ما غايدوش، هانتو غيمشي فوالا. غندير هنا لاحظوا معايا غندير طق فوالا ما داش. دونك تو سامبلومون ما عرفوش. دونك سيبوزون قلنا عندي واحد الروتور هنايا فوالا، عندي واحد الروتور مثلا هنا جينيريك فوالا. دونك سا مارش. عندي واحد الروتور هنا مثلا كونيكتي مثلا بواحد السيريال مثلا فوالا. وغنجي هنا سيدي نديرو مثلا كيف ما قلنا حنا قبيله. قلنا مثلا عندي واحد بزاف ديال لي سيرفور. دونك انا نحط غير سيرفور واحد اسيدي، نحط مثلا ندير واحد كابل كروازي ولا ندير سويتش وندير كابل دروا. دونك ما علينا فوالا. دونك سي سامبل. غنجي سيدي هنا هاد الريزو هذا مثلا نعطيه 10.10.10.0/30 فوالا. غنستعمل غير جوج ديال لي زادريس. ومثلا هنا مثلا عندي مثلا باغ اكزومبل غندير مثلا 11 مثلا بوان 16 بوان مثلا 25 مثلا بوان 0/24 مثلا فوالا. غنجي نحطها بحال هكا. الو غندخل هاد الروتور هذا فوالا. دونك هذا نعتبروها معايا هاد الجهه هذه فوالا. دونك غنجي ندير بحال هكا باش تفهم لكم مزيان. غنجي ندير فوالا ندير بحال هكا. تخيلوا معايا باللي هذا هو الفاي فوالا. دونك تو سامبلوم دونك غنجي ندير لها بحال هكا. دونك انت ما عارفش شنو كاين او نيفو ديال هاد الروتور. دونك دابا نجي نكونفيغيري داك الانترفاس دغيا سيريال 3.0 اي بي ادريس غنعطيها 10.10.10.1 255.255.255.252 فوالا. نعطيها كلوك ريت فوالا 64000 ونعطيها نو شات داون فوالا دو دبل في ار فوالا. غنجي سيدي هنا الروتور هذا وندير له طق ندير نو فوالا. ندير انيبل كونفتي نو اي بي دومين لوكاب باش يديزاكتيفي لي ريزوليسيون ديال الدي ان اس فوالا. هوست نيم مثلا نسميه مثلا سيرفيس مثلا ندير بحال هكا مثلا دو دبل في ار. وندخل لانترفاس ديال سيريال 2/0 اي بي ادريس 10.10.10 هنا 255.255.252 فوالا. نو شات داون ندير اكزايت وندخل لانترفاس فاس 0/0 اي بي ادريس طيب مثلا 11 16 25 1 مثلا اونطري نو شات داون فوالا. وغنجي هنا مثلا ندخل لهاد السيرفور هذا مثلا ونعطيه مثلا لادريس ديالو هي 11 16 25 مثلا 30. هادي مثلا 255.0 11 16 25 1. دونك سا مارش. دونك دابا الا دوزت البينغ ما بين الروتور الاخر غيدوز ليا سا مارش فوالا. الا درت واحد كابتور فوالا كاينه ريسبسيون. دونك ماشي ما علينا. دونك سي با ماشي هذا هو لو بروبليم ديالنا. دونك دايز البينغ فوالا ساكسيسفول مزيان. انا سيدي هنا ما عرفتش شنو كاين هنا. دونك تو سامبلومون خصني ندير روتا ستاتيك اللي هو فوالا. غندير روتا ستاتيك ما بين لي روتور ديالي. دونك فوالا اي بي روت. انا لما باغي ناكسيدي الى ريزو ما كنعرفش 192.168.1.0 ها 192.168.1.0 ها الماسك ديالو فوالا. ونخرجوا مثلا من سيريال 2/0 فوالا وهي هذه دريا سيريال 2/0 اونطري دو دبل في ار
فوالا كذلك مثال بالنسبه لهاد الروتور. دونك فوالا ما تيعرفش اين ريزو. فوالا نجي نحيد هادي. فوالا ندير اونطري اكزايت اي بي روت، ما كيعرفش ليا 192.168.2/0. فوالا ما كيعرفش ليا هذا الريزو هذا، ونخرجو من السيريال مثلا. وانا ندير لانترفاس سورتي وبيان نيكست هوب 192.168.3.1. فوالا دو في ار. دابا الا جيت ندوز البينغ ما بين هادو مثلا، فوالا ها هو دايز سا مارش. فوالا ندير العكس ها هو سا مارش مزيان. قلنا سيدي انا هاد البيسي هذا، فوالا هاد البيسي هذا بغى يكومونيكي مع واحد لو سيرفور، دونك ما دايزاش. دونك انا قلت هنا خصني ندير روت بار ديفو حيت ما كنعرفش شنو كاين في هاد لو ريزو. فوالا غندير لي اي بي روت 0.0.0.0. فوالا والماسك اللي هو 0.0.0.0. شنو اخر؟ وغنقول ليه هنا اين انترفاس سورتي، نقول له مثلا سيريال 3/0 اللي ديريكتومون كونيكتي معاه. اونطري دو في ار. فوالا غنديرو اند شو اي بي روت. فوالا ها هي روت ستاتيك ولكن بار ديفو عندي هنا روت ستاتيك. دونك فوالا غنجي ندير هنا واحد فوالا. لاحظوا معايا هنا اللي جيت نديرو مثلا واحد الفاس بحال هكا، لاحظوا معايا شنو غيطرا. فوالا غنجي ندير مثلا واحد البينغ من هنا لهنا وغندير فوالا كابتشر ها هو مشى، ولكن السيرفر من بغى يرد عليه. لاحظوا معايا ان هنا تغيفيزات هذاك الروكيت. علاش؟ حيت انه ما تيعرفش مازال هو هذا السيرفر هذا ما تيعرفش هاد لي ريزو هادو. دونك تو سامبلومون ما تيعرفش هاد لي ريزو هادو. دونك سي سامبل هاد الروتور عاوتاني الا بغى بينغي مثلا على هذا. لاحظوا معايا فوالا الا جيت درت بحال هكا درت كابتشر لاحظوا معايا غترفيزا. علاش؟ حيت ما كيعرفش هاد لادريس هادي اللي هنا فين غنجيو نهضروا على الروت بار ديفو في لو جي ار بي ولا في لو اس بي اف ولا في الريب فيرسيون 2 ملي كنديروا البروباغاسيون ديال هذيك روت بار ديفو. دونك الا حطيتها هنا كتهز تحط في لا باز دو دوني ديال كل روتور. الوغ هنا عندي غير الروتاج ستاتيك، دونك ما يمكنش ليا ندير هاد البروباغاسيون. دونك خصني سيدي ندخل هنا وغنقول ليه اي بي روت 0.0.0.0.0.0 سيريال 2/0. يمكن لي انا نعطي سيدي الميتريك وبيان نعطيه هنا الديستانس ديال النيفو ديال الثقه. دونك ما علينا اونطري دو في ار. لاحظوا معايا غندير نفس الطريقه، غندير كابتشر فوالا باش نمسح هاد الروكيت هذا حيت تغيفيزات في الاول. فوالا كابتشر ها هي مشات ولكن ما غترجعش. فوالا دونك انا كيطرا لي هنا بروبليم. دونك تو سامبلومون تخيلوا معايا سيدي انا عندي بزاف ديال لي روتو غي اكسيديو للريزو، وهذا حتى هو خصو يتعرف على دوك لي زوط الريزو. دونك هنا ما يمكنش ليا سيدي انا نبقى ندير اي بي روت ونقول ليه تعرف لي على هذا الريزو وتعرف لي على هذا الريزو وتعرف لي هذا الريزو. انا عندي المئات ديال لي ريزو. الوغ شنو خصني ندير؟ خصني نجي ندير واحد القضيه اللي سميتها الريزومي ديال لي روت. اش كنقصد بهذا الريزومي ديال لي روت؟ دونك هادشي اللي بغيت نوصل لكم ليه بحال هكا. دونك سي سامبل غادي نكتب الريزو الاول. شنو هما الريزو الاول؟ عندي 192.168.2/3 و3 وال1. فوالا 1 2 3. فوالا غادي تكتبهم بحال هكا. فوالا 192.168.0 نشوف بعدا واش 1 و2 و3. فوالا ال1 قلنا سلاش 24. دونك فوالا سلاش 24. دونك الا جيت اسيدي نكتبها بحال هكا نكتبها بالبناء ندير هنا مثلا بوان 0 سلاش 24 نخليها بحال هكا باش تبان لكم. فوالا هنا عندي 2 وهنا عندي 3. فوالا سيدي دير بحال هكا سامر. غنجي ندير واحد الجدول صغير اللي كنقول لكم ديما نديروها سيدي. ها واحد الجدول صغيور فوالا فيه البويسونس وكيعطيك هنا 2 3 4 5 6 7 8. فوالا هنا دو على بويسونس 0 1 دو على بويسونس 2 2 دو على بويسونس 1 2 4 8 16 32 64 128. فوالا وغنجي سيدي نقسم هذا الريزو هذا. اش كان باش نقسم نكتب هاد لي بيت هادو الواحد والجوج والثلاثه نكتبهم على شكل بينير. دونك هي 192.168 واحد شنو هي 0.0.0.0.0.1. فوالا بوان عاوتاني 4 الزيروات في 4 الزيروات. دونك فوالا انا كتبتها بالبينير نفس القضيه وغنجي نكتب هكا وهكا. غير هنا الدو راه ماشي هي هادي الدو راه هي بحال هكا. فوالا والان والطروا هي بحال هكا. دونك تو سامبلومون كنجي بحال هكا كنشوف نمشي كنشوف السطر اللي فيه الفرق، يعني اللي السطر اللي مشابهين فيه. فوالا ما غنهضرش على هادي وما غنهضرش على هادي وما غنهضرش على هادي وما غنهضرش على هاد لي بيت اللي بحال غنمشي لهنا. هادو واش بحال لا، هادو واش بحال لا، وهادو واش بحال نعم. دونك هنا فين غنكتب غنحول هادشي كله لدي زيرو. اش كنعني بدي زيرو؟ يعني غتولي عندي على هاد الشكل هذا غتولي عندي
فوالا تولي عندي 192.168.000 فوالا. وهنا 00 هنا هاد الواحد هادي صافي هنا كلشي مبدل دونك كتولي عندي 00 عاوتاني بوان فوالا بوان و4 الزيروات في 4 الزيروات ديالي. دونك انا كنمشي للبلاصه اللي ما كاينش فيها الفرق، يعني البلاصه اللي تيتشابهوا فيها. يعني هادشي اللي بغيت نوضح لكم، البلاصه اللي كيتشابهوا فيها. بحال درت يا سيدي هنا 1 في 0 0 0 في 1 ها هي 0 1 في 0 0 1 في 0 0 دونك ديما تبقى 0 ولكن هنا صافي عطات 0 دونك لا داعي نبقى نقلب داكشي دونك حيت هادو بحال بحال. الوغ شنو هي الريزومي ديال الروت اللي هي 192.168.0.0 سلاش اش سلاش شنو. لاحظوا معايا في الاول كان سلاش 24 فين تحيد الفرق، شحال من فرق تحيد ها هو البيت الاول والبيت الثاني دونك ما تولي سلاش 24 تولي سلاش 22. وسلاش 22 شنو هي؟ قلنا سلاش 22 عندك هنا ها 4 ديال لي بيت في جوج ديال لي بيت هما اللي محقين، يعني هادو ما محقينش. بحال قلتي 255 شنو غتنقص منها؟ نقص منها 3 بحال هادي 1 1 1 1 1 ها انا دابا 16 17 18 19 20 21 22 هادو ما محقينش دونك 0 0 بحال سيدي كتشد 255 فوالا. وشنو كتنقص منها؟ كتنقص منها 1 زائد 2 اللي هي 3 5 ناقص 3 2 5 2 اللي هي 252 فوالا. اسيدي انا من نجي لهاد الروتور هذا من غندير الروت ما نبغي نخرج واحد الروت ستاتيك من هنايا فوالا سي سامبل ولا شي نجبد هذا فوالا. غندير له سيدي اكزايت بحال هكا اكزايت ونقول له اي بي روت. شنو غندير؟ غنقول له 192.168.0.0 الماسك اللي هو 255.255.252.0 من تخرج مثلا من سيريال 2/0 لانترفاس سورتي اونطري غندير اند وغندير شو اي بي روت فوالا. نجي نقاد هذه شو اي بي روت فوالا عندي واحد الروت ستاتيك. لاحظوا معايا الا جيت درت واحد البينغ فوالا لاحظوا معايا غنجي ندير مثلا كابتشر باش يبان لكم. غنجي ندير بحال هكا باش تبان بلي ان راه كاينه واحد لاكيجيز ريسيبسيون فوالا بحال هكا. وغندير كابتشر ها هو مشى ها هو مشى ها هو مشى. لاحظوا معايا دابا السيرفور ها هو رد ها هو رد ها هو رد ها هو رد دايزه. غنشد عاوتاني هنا وغنبينغي عاوتاني على هذا. لاحظوا معايا ها هو مشى ها هو مشى ها هو مشى ها هو رد ها هو رد ها هو رد ها هو رد. دونك كيف ما كتلاحظوا انا وريتكم دابا كيفاش ديروا الريزومي ديال لي روت وفي نفس الوقت الاكوا سير ديتيليزي الروت بار ديفو وقتاش كنستعملها. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه ومستعصيه. دونك في لا فيديو الجايه ان شاء الله دونك كل فيديو ان شاء الله غنهضر على حاجه. دونك مازال غندير كيفاش انك دير الروت بار ديفو في لو اس بي اف. دونك هادي شفناها في الروت ستاتيك كيفاش نديرو في لو اس بي اف وفي لو جي ار بي وفي الريب فيرسيون 2. دونك تو سامبلومون نتمنى هاد لا فيديو كنا العجب ديالكم. ما تنسوش انكم تلايكيو وتبارطاجيو لا فيديو.